جميل بقى صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. اللهم صلاة تنجينا بها من جميع الاهوال والافات، تقديرنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، ترفعنا بها عندك اعلى الدرجات، وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربنا انك على والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا إليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت يا ربنا لا إله إلا حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله سر العالم ذات الله. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله سر العالم إلا الله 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 سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الله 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 أيها المبعوث فينا
চূড়ার